Bonsoir, bonsoir et bienvenue. في هذه الفيديو غادي نشوفوا واحد الحصة ديال لورتوغراف على لي زادجيكتيف نيميرو كاردينو. لي زادجيكتيف نيميرو كاردينو هما كيفاش نكتبوا الأرقام والأعداد بالفرنسية. غادي نجاوبوا على هاد لي زيكزيرسيس الموجودين في الصفحة 106 و 107 كما دائما مع ما يكفي وما يلزم من الشروحات. قبل ما نبدا شكرا للرسائل ديالكم اللي كتكتبوا في لي كومونتير. بون أولا نقراو هاد لي فراز. Ce patient prend 2 comprimés par jour. Ma grand-mère est très faible. Elle a 80 ans. Dans cette ville, il y a 10 hôpitaux. 20 personnes veulent se faire vacciner. Pour être en bonne santé, il faut prendre 3 repas équilibrés. Alors, هذا المريض هذا ce patient كياخد جوج ديال الكينات جوج ديال الفنيد كل نهار. ما grand-mère est très faible. جدتي متعبة عيانة بزاف عندها 80 عام. dans cette ville في هذه المدينة كاين 10 ديال المستشفيات. 20 personnes 20 شخص بغاو ياخدو تلقيح بغاو يديرو تلقيح. pour être en bonne santé باش نكونو بصحة جيدة il faut prendre 3 repas équilibrés. خصنا ناخدو 3 د الوجبات متوازنة. La première question, quel renseignement donne les mots en couleur sur le nom qu'ils précèdent؟ هاد الكلمات اللي عندنا هنا مكتوبين بالأحمر شنو هي المعلومة بدقة اللي كيقدموها لينا؟ Très bien. Alors, elle précise le nombre du nom qu'il précède. هادي 2 comprimés. هاد لو نون هذا comprimé شحال منه عندنا؟ combien؟ 2. en سنوات شحال عندنا؟ 80. les hôpitaux شحال عندنا؟ 10. les personnes combien؟ 20. les repas équilibrés combien de repas équilibrés خص ياخد الواحد؟ 3. alors il précise le nombre العدد le nombre du nom qu'elle précède اللي كتجي قبل منه. هذاك لو نون اللي هي كتجي قبل منه كتحدد لنا العدد ديالو شحال كاين وبدقة. ces mots précise le nombre du nom qu'elle précède. Deuxième question, trouve d'autres mots comme 3 qui précisent le nombre du mot qu'il précède. يعني عطينا كلمات اخرين بحال هذا العدد هذا 3 واللي حتى هما كيحددوا لنا لو نومبر ديال الاسم اللي كيجيو هما قبل منه. هو كتار ما شاء الله. فوالا نذكروا شي وحيدين. عندنا 5 12 40 6000 millions etc. بدون حد. Troisième question, entoure les adjectifs numéros cardinaux. دورنا على هاد les adjectifs numéros cardinaux. Ce menu comprend 4 plats et un dessert. هاد الوجبة هادي أولا هاد فيها 4 ديال الحطات والديسير. Alors عندنا 4. Ce pharmacien vend 80 boîtes de médicaments tous les jours. هذا الفارماسيان كيبيع 80 علبة ديال الدواء كل نهار. Grignoter entre les 3 repas est très mauvais pour la santé. هذيك الماكلة ديك الدواقة اللي كيدوق الإنسان مرة ما بين لي 3 repas الوجبات الأساسية 3 اللي كناكلو راه مضرة بالصحة. Manger une pomme par jour est très bon pour la santé. Alors عندنا une وحده ناكل تفاحه وحده في النهار راه مفيد جدا للصحه. نشوفوا هاد لا روبريك جو روتيان نعطيوها واحد الدقيقه. لي زادجيكتيف نيميرو كاردينو بريسيز لو نومبر كتحدد لنا il précise لا بريسيزيون هي الدقه. il précise le nombre exact بدقه العدد بدقه des êtres des animaux et des choses désignés par le nom. كتحدد لنا العدد بدقه ديال ديك الحاجه اللي كنتكلموا عليها. بويسك كاينين شي كلمات اللي كنستعملوهم مي ما كيحددولناش العدد بدقه بحال كنقولوا مثلا كيلك بيرسون. كيلك بيرسون ما عرفناش شحال وي وكنقولوا كاع شي مرات كنقولوا اون فانتين دو بيرسون اون فانتين يعني شي كدا و20 ما محدداش. غنقولوا اون سونتين يعني 100 وشي حاجه.
نقولوا دي ميلي الالاف، ما نحداش بدقه. مي ملي كنقولوا مثلا 14، ملي كنقولوا 21، ملي كنقولوا 140، ملي غنقولوا 508، هنا كنحدوا العدد بدقه. تري بيان. الوغ فيهم بزاف ديال الانواع هاد لي زادجيكتيف نيميرو كاردينو. عندنا دي مو سامبل هما بحال 1 2 3، يعني اللي فيها كلمه وحده، بحال ميل، مليون، 40، 100. هادو نسميوهم لي مو سامبل. عندنا دي مو كومبوزي، وهاد لي مو كومبوزي فيهم انواع. الوغ كاين لي مو كومبوزي باغ اديسيون، يعني بالاضافه، بحال كنقولوا 18 10 وزدناها 8، 21 20 وزدناها 1. تري بيان. عندنا دي مو كومبوزي اوبتوني باغ ملتيبليكاسيون. ملتيبليكاسيون كتعرفوا في الفرونسي مثلا كنقولوا مثلا 80 80 هي بحال 4 العشرينات، يعني 20 في 4 هي 80. وكنقولوا مثلا 200 جوج 100، يعني جوج مضروبه في 100 هي 200. فوالا. الوغ هادي لا ملتيبليكاسيون. الثالثين اللي كيكون فيها بجوج لا ملتيبليكاسيون اي لاديسيون. مثلا الا بغينا نقولوا 84 كنقولوا 84 85 80، هذه هي لاديسيون 4 العشرينات و5 بحال هكا. هذه هي الفرونسي. Très bien. Alors, entre, voilà, il y a 204. 200, il y a la multiplication. Dans l'addition, il y a 4. Un trait d'union relie les mots entre eux. Les mots composés, qui sont un trait d'union. Alors, les adjectifs numéro cardinaux sont tous invariables. Les adjectifs numéro cardinaux, je fais les mots invariables, les mots qui ne changent pas de forme. كيبقى لا فورم ديالو هي ما كتبدلش مع لو فيمينان ماسكولين بلوريال سينغولي، كتبقى هي. الوغ الا شي وحيدين ثلاثه اللي مذكورين هنا. عندنا ان كنقولوا اون كما شفنا هنايا في هاد مونجي اون بوم، عاد شفناها دابا. تري بيان. الوغ ان اون. عندنا هذا كيتبدل في لو فيمينان. عندنا 20 اي 100، هادو كياخذوا اس، مي كياخذوا اس ماشي دايما. تري بيان. الا كان فيها غير لا ملتيبليكاسيون، ما فيهاش لاديسيون. مثلا بحال نقولوا 80 يعني 4 العشرينات غادي نزيد لها اس. الا قلنا مثلا 300 غادي نزيدوا لها لا اس 300. مي الا قلنا مثلا 82 فيها ملتيبليكاسيون هي في 80 وزدنا لها 2، هذه ما كنزيدولهاش اس. الا قلنا مثلا 301 يعني هنا كاينه لا ملتيبليكاسيون ولكن زدنا هنايا ان، زدنا الاضافه، اذا ما كنزيدولهاش. الوغ الا كانت فيها غير لا ملتيبليكاسيون بوحدها بحال مثلا 80 300 3 فوالا 3 مليون باغ اكزومبل. فوالا. كاينه واحد الحقه واحده اخرى هو مليون. سي با مليون مي 1000 ne prend jamais اس. واخا كنديروا حتى هي لا ملتيبليكاسيون باش نلقاو شي اعداد بها، غنقولوا مثلا 3000 4000 5000 10000 20000. فوالا. هنا 1000 ne prend jamais اس، ما عمرو كياخذ اس هاد 1000 هذا. فوالا. فرونسي هي هادي. Quatrième question, on a écrit les nombres suivants en lettres. On a les nombres هادو 14 82 103 321 80 2200. نكتبوهم en lettres, نكتبوهم بالحروف. Et on va dire 14 82 103 321 80 2200. Cinquième question, on recopie ces phrases en écrivant les nombres en lettres. نعاودو نكتبو هاد لي فراز ونكتبو هاد لي نومبر اللي عندنا هنا مكتوبين اون شيفر نكتبوهم اون لتر. فوالا. لي فراز كاملين ما غاديش يتبدل فيهم شي حاجه، غادي يتبدل فقط هاد لي نومبر يوليو عندنا اللي كانوا اون شيفر يوليو اون لتر. الوغ عندنا 300 6 بيرسون 60 كيلو. Dernière question, مطلوب منا كلاس لي زادجيكتيف نيميرو كاردينو. هادو اللي عندنا هما نصنفوهم على ثلاثه ديال الاصناف: مو سامبل، مو كومبوزي باغ اديسيون يعني بالاضافه، اي مو كومبوزي باغ ملتيبليكاسيون. اللي عندنا هنايا 4 4 19 19 21 21 80 80 60 60 11 11 46
46 10000 10300 نديروهم في واحد الجدول ونشوفوا. فوالا لي مو سامبل عندنا 4 11 60. لي مو composés par addition عندنا 21 46 19. Les mots composés par multiplication عندنا 80 10 300. C'est la fin de cette séance. كنتمنى لكم الاستفادة صادقا، كنتمنى لكم الاستفادة. abonnez-vous، بارطاجي لا فيديو إلا عجبتكم، لايك، كتبوا كومونتير، والأساس اجتهدوا مزيان، قراو مزيان. au revoir.